السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى نعمل ايه اكلة سريعة كده. طبعا هنعمل صينية اجنحة ومكرونة محمرة زي ما انتم شايفين كده، واحدة وواحدة. طبعا انا بعشق المكرونة دي جدا جدا بالطريقة دي، بتبقى حلوة قوي غير ما بنحمرها كلها. طبعا وزي ما انتم شايفين الاجنحة ما شاء الله طعمها حلو قوي قوي وعاملة زي المشوية ومفيش زيها. طبعا لو اول مرة تشوفيني، انا اسمي مروة خلاف وقناتي اسمها مطبخ ميرو. ما تنسينيش في لايك ودعوة حلوة كده من قلبك، واللي ما اشتركتش في القناة تشترك وتدوس على كلمة الكل. يلا نسمي الله ونصلي على الرسول وهقول لكم هنعمل ايه. طبعا هنا معانا فلفل حراق وطماطم وبصل، وهنا طبعا الاجنحة مقطعينها كويس وغسلينها طبعا ومنضفينها كويس. وانا قلت لكم ان انا بغسل الفراخ ازاي، ووريكم ان انا بنقعها ازاي وبغسلها ازاي، ومحلول النقع بتاعها كان ازاي. طبعا زي ما انتم شايفين كده انا نزلت الفلفل والطماطم بس، نزلت معلش اسفه البصل والطماطم بس، مرضتش احط الفلفل عشان خاطر هيخلي ايدي تبقى يعني مشطشطه. طبعا بقى بعد كده هننزل بقى بالتوابل. ده فلفل اسمر ماشي. هنحط طبعا شوية حبهان مطحون، وهنحط هنا بقى ايه بهارات فراخ. تمام. وهنحط شوية بابريكا، وبعد كده هنحط شوية ملح. وفي حاجة دي يعني اختياري يا جماعة، لو انتوا حابين تحطوها، دبس رمان. طبعا بيخلي الأجنحة أو الفراخ التتبيلة بتاعتها قسما بالله تحفة. طبعا أنا هحط شوية. لو مش متواجد عندك اعصري ليمونه هتبقى جميله جدا جدا جدا. طبعا هحط شويه ملح، وهندعك المكونات دي كلها ببعضها اللي هو البصل والتوابل والطماطم. بص طبعا هتدعكوها قوي كده عشان خاطر تنزل العصاره بتاعتها. طبعا لو انت حابه تعملي الفراخ الاجنحه ديت زي كنتاكي، برضو هبقى اجربها لكم وهقول لكم انا بعملها ازاي. لو في وصفه انتوا حابينها اعملها معاكم اكتبولي في التعليقات ايه هي وانا اعملها معاكم. طبعا هنا بقى نزلت الفلفل. بصوا انا بقلب كده تقليب كده عادي، مش بدوس قوي عشان خاطر الفلفل ما يطلعش الحرقان بتاعه في ايدي. تمام. هنا بقى هنمسك الاجنحه بتاعتنا. بصوا بسم الله ما شاء الله، انا جايبه الاجنحه دي يا جماعه الكيلو ب60 جنيه. تمام. بصوا غسلاها زي الفل زي ما انتم ما شايفين. هنحط كده ايه شويه في الطبق مع التتبيله، وهقلبهم كده في التتبيله، وهبدا ان انا ارصهم في الصينيه. ولو عندك كيس حراري ممكن تعمليها في قلب الكيس الحراري، تتبليها وتنزلي بالتتبيله بالاجنحه كله في قلب الكيس الحراري وتدخليه الفرن. قسما بالله هتاكلي اجنحه مشويه حلوه جدا جدا جدا. طبعا هنا كده هنخلص بقية الأجنحة كلها، وفي الآخر هيفيد معانا اللي هو الفلفل والطماطم والبصل بالتتبيلة اللي احنا عاملينها. هنعمل ايه بقى؟ هنروح حاطينها كلها فوق الوش بتاع صينية الأجنحة بتاعتنا. طبعا دي أكلة موفرة جدا جدا ومش هتدفعي فيها كتير. تمام. الأجنحة يا جماعة، وبصوا بسم الله ما شاء الله كبيرة ومليانة. الكيلو عامل 60 جنيه، يعني مش غالية. دولت يا جماعة 2 كيلو. تمام. هنا بقى هنحط لها كوباية مية وهنولع عليها على البوتاجاز من فوق. طبعا مش هنحط سمنة ولا هنحط زيت ولا هنحط اي حاجة خالص. وكمان ما تزوديش المية لان هي بتنزل مية من البصل والطماطم. حابة تكون مستوية قوي حطي. هنا بقى في الحلة بتاعتنا هنا هنحط شوية زيت. تمام. وهنحط معلقة سمنة بلدي. حابة تعملي المكرونة بسمنة بس اعملي، حابة تعملي الميكس اللي انا عملته سمنة على زيت اعملي. بس احنا طبعا في زمن ما يعلم بينا الا ربنا، لازم نحط من ده ومن ده. تمام. انا حطيت معلقة سمنة حلوة كده. تمام. وبعد كده انا جايبة مكرونة يا جماعة، انا جايبة المكرونة سايبة مش جايبها كيس. هننزل الكيلو عامل كام؟ الكيلو عامل 23 جنيه.
تمام. بصوا انا نزلت بشويه مكرونه، هبدا ان انا احمر الشويه دول. وطبعا لازم تكون ايدك في التقليب عشان خاطر ما تغمقش منك، او واحده وواحده، او واحده تتحمر وواحده ما تكونش متحمره او تتحرق منك. لازم تكون ايدك في التقليب عشان خاطر كلها تاخد لون واحد. وعايزه اسالكوا سؤال، يا ريت كل حد يشوف القناه بتاعتي يقول لي ايه رايه في وصفاتي. وما تنسونيش في لايك، اللايك يا جماعه بيفرق جدا جدا للفيديو. واللي ما اشتركتش في القناه تشترك وتدوس على كلمه الكل عشان يوصلها كل جديد بنزله. واللي حابه اي وصفه وعايزاني اعملها لها تكتب لي برضك في التعليقات اي وصفه هي حباها، وانا هعملها لك وهنزلها لك من عينيا الاتنين. طبعا هنا طبعا ايدي في التقليب عشان خاطر كلها تاخد لون واحد زي ما انتم ما شايفين كده، مفيش واحده متحمره وواحده لا، كلها هتاخد لون واحد وهيكون اللون بتاعها موحد. طبعا المكرونه المحمره دي يا جماعه بتبقى محتاجه شوربه، تمام. انا مش هحط شوربه لاني مش موجود هنا. طبعا زي ما انتم ما شايفين، زي ما انا ما قلت لكم، معلش اسفه ان انا مش موجود عندي شوربه، فانا هحط مكعبين مرق الدجاج، ده بديل الشوربه. والله المكرونه كان طعمها زي السكر وكانت حلوه جدا جدا. مش هنقف على حاجه يا جماعه، مش موجود عندك مرق الدجاج يبقى اعملي ايه؟ يبقى حطي بقى توابل، السبع بهارات وفلفل اسود وملح، وحطي شويه بابريكا وشويه كمون وشويه حبهان، هيخليلك برضك المكرونه تحفه. ما تقفوش على حاجه يا جماعه، الموجود عندك في البيت اعملي بيه. وعشان الحاجه تطلع معاكي حلوه لازم تذكري الله وتصلي على النبي كده طول ما انت بتعملي الحاجه، سمي الله وصلي على النبي واذكري الله طول ما انت واقفه. بصوا طبعا شايفين اللون بتاعها كان موحد ازاي. طبعا الشويه اللي انا ركنتهم دولت نزلت بيهم في بيحمروا المكرونه كلها وبتبقى كلها متحمره، بس انا بحب ان انا احمر شويه وانزل بشويه ابيض، بتبقى واحده بيضه وواحده متحمره، بتبقى جميله جدا جدا. طبعا هنا نزلت بمرقتين دجاج، تمام. لو مش موجود عندك زي ما قلتلك حطي التوابل اللي موجوده عندك، المكرونه هتطلع زي السكر زي ما انتم شايفين كده، تمام. هحط بقى ميه من الحنفيه عاديه خالص، انا مش هغلي ميه، انا هحط ميه من الحنفيه. وبعدين هحط بقى الملح طبعا عشان خاطر يبقى الحقيق مظبوط، وفلفل اسود. ازيد من كده تمام انا مش هحط. حابه بقى تحطي تزودي اي حاجه تاني على المكرونه، اي توابل زي ما قلتلك زودي، بس في حاله اني مش موجود شوربه ولا موجود عندك مرق الدجاج. بس انا حطيت زي ما انا ما قلت لكم ملح وفلفل اسود والمرقه الدجاج واستكفيت بيهم. طبعا هنا بقى بدات ان هي تتشرب معانا، شايفين؟ قسما بالله يا جماعه انا مش قادره اوصف لكم ريحتها كانت عامله ازاي وطعمها كان تحفه. ما تنسينيش في لايك ودعوه حلوه كده من قلبك. طبعا هنا بقى كنت بدات ان انا اوطي عليها خالص، كانت اتشربت، بدات ان انا اوطي. بصوا لما انا حمرت شويه وسبت شويه، بصوا شكلها بقى عامل ازاي، بقت حلوه جدا، بقت حلوه جدا جدا. وهنا طبعا بقى خلاص هطلع الصينيه بتاعتي الاجنحه زي ما انتم ما شايفين كده. ودي كانت وصفه اليوم بتاعتنا، ويا رب فيديو النهارده يعجبكم. وما تنسونيش في لايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.